عندي صحابي زاد هاو منهم واحد هاو جاي نجم نقدمه، هذا صاحب من صحابي الكبار. هاي خويا، هذا صاحبي وحشيني. صاحبي جو كبير. هذا إيه، قل صاحبي. هذا خويا. عاش خويا. صاحبي وعزيز عليا. عاش خويا. و professionnel نتاع سرقه، راه مش لعب. يا خويا. خويا ينقز لك من troisième étage هذا ويدخل لك شنو هي البيرو، شنو هي الورقة اللي حاسك بها، يدخل يجيبها. هذا يا خويا من اروع ما عندنا. انا لوبين ما يتحسبش قدام المعلم. خويا ربي يبارك لك فرح. عينيه زرق، يدي كل شيء. عاش خويا. كل شيء، كل شيء يعمل فيه. احنا قداش عندنا 10. ربي يستر. وانت غربت، احكي لها على ايطاليا وعلى ايطاليا والدنيا. ليفورنو وبيرغامو، وانت غربتي وانت غربت. مع بعضكم؟ مع بعضنا، إيه. كانوا معايا في حبس ليفورنو، كانوا معايا في حبس ليفورنو وعدينا حبس مع بعض. وعدينا حبس مع بعض. السيد هذا فرنسا تتشفى، بلجيكا تتشفى، هولندا تتشفى، اسبانيا تتشفى، ايطاليا تندب فيهم. مش معناها على واحد كيفاش روحوا به لتونس. هو حبوا يعملوا به فيلم، غير هو ما فهمهمش. ما خلينا ما عملنا في الاخر جابوها لنا بلاد. انت كي تسمع صوت وذي بالرسمي لحمك يقشعر.